وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین، تراویح آپ پڑھتے بھی ہوں گے، پڑھاتے بھی ہوں گے، لیکن خدا را ایسی قرآن نہ پڑھے اور نہ کسی کو پڑھنے دے۔ دیکھیے، یہ کوئی بریلی حافظ صاحب ہے اور ممبئی میں تراویح پڑھا رہا ہے۔ مولانا فضیل ناصری کے چینل پہ بھی اس طرح کی بہت ساری وہ دیکھی تھی۔ بڑا افسوس ہوا تھا کہ اس طرح قرآن لوگ باغ پڑھتے ہیں، کیا ان کو اللہ سے ڈر نہیں لگتا؟ قرآن کس طرح بگاڑ رہا ہے، کہیں سے کہیں چلا جاتا ہے اور قرآن سے باہر بھی نکل کر کبھی کچھ پڑھتا ہے، کبھی کچھ پڑھتا ہے۔ آپ وہ آڈیو سنیں اور بتائیں کہ یہ کون شخص ہے، اس کا نمبر کمنٹ باکس میں دیں، اور ایسے لوگوں کو جو قرآن اس طرح سے پڑھ رہے ہیں ان کو مسجدوں سے باہر نکالا جائے اور بھگایا جائے۔ یہ قرآن کی بے عزتی اور بے حرمتی ہے۔ اس طرح اگر قرآن کی بے عزتی اور بے حرمتی ہوتی رہی تو اللہ رب العزت نہ جانے ہمیں کون سے عذاب میں مبتلا کر دے۔ ہم سننے والے بھی گنہگار ہیں اس میں، نہ تو پڑھنے والا، ایسا نہیں ہے کہ پڑھنے والا ہی گنہگار ہے۔ اگر اس کے پیچھے ایسا شخص ہے جو سمجھ رہا ہے اس کی زبان کو، اب جاہل ہے جو پتہ نہیں ہے، جو حافظ قرآن نہیں ہے، ان کو تو پتہ نہیں ہے کہ کیا پڑھ رہا ہے کیا نہیں پڑھتا، لیکن جن کو پتہ ہے ان کو آگاہ کرے اور ان کو بتائیں کہ اس طرح قرآن نہیں پڑھا جاتا، اس طرح بگاڑ کر، تو ان کو مسجد سے نکالا جائے اور ان کو بھگایا جائے مسجد سے۔ اگر آپ لوگ اس طرح قرآن پڑھیں گے صرف پیسوں کی وجہ سے تاکہ کچھ پیسے مل جائیں، قرآن یاد نہیں ہے، میرے بھائیوں اور دوستوں، یہ اچھی بات نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت کے عذاب کو ہم کھلے دعوت دے رہے ہیں۔ اس طرح سے قرآن پاک بگاڑنا، آپ اس کا نمبر کمنٹ باکس میں دیں اور اپنی قیمتی رائے ظاہر کریں کہ یہ کون ہے، کون بدبخت ہے اس طرح سے جو قرآن کریم کو بگاڑ رہا ہے۔ آپ آڈیو سماعت فرمائیں۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين ومن السبيل والصائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله يريد أن إن الله على كل شيء وقيل إنه هو التواب الرحيم يا أيها النساء الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين آمنوا وعملوا الصالحات قد قلت ربي إنه هو فضلا إنه هو السميع العليم ما يريد الله ليعجل بهم الذين كفروا سواء عليهم إن الله لا كل شيء وقيل يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله يريد لكم الذين كفروا سواء قد قلت ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله فمن يضر غير باغ ولا آثم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم نساء الذين آمنوا وعملوا الصالحات قد قلت ربي إنه هو فضلا يريد الله ليعجل الذين كفروا سواء قد قلت ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم إنما المسيح زيادة والذين كفروا سواء عليهم إنه هو التواب الرحيم إنما النسي زيادة في قبر والذين كفروا سواء عليهم يقول حقر إنه حكيم عليم إنما يريد الشيطان أن يقذف الله الذين كفروا سواء قد قل ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول قد أبي آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذهم وظلم الله شديد العقاب قل للذين استقلوا ادخلوا ثم بئس الميعاد يوم يجمع الله رسله ويقول ماذا وجبتم قالوا لا علم لنا إلا قامت الوهاب لا يقول الذين كفروا الذين كفروا سواء عليهم قل لهم التواب الرحيم يوم تقوم الذين كفروا سواء عليهم قدر إنه هو التواب الحكيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين كداب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذهم الله شديد العقاب زجر الذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهما فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذن الله ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم يريد الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين آمنوا حق رب إنه هو فضل إنه هو المسيح ابن مريم قل رزق الذين قبلوا سواء الحق رب إنه هو فضل كافة ولا يحاجوننا إنه هو التواب الرحيم نساء الذين آمنوا قل حق رب إنه هو فضل إنه هو التواب الحكيم إن الشق الدواب عند الله الذين آمنوا فهم لا يؤمنون إن الذين حقت ربي إنه هو فضل إنه هو التواب الرحيم يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما قبل أن نطمس وجوهنا فنقد على أدبار أو نلعن كما نحن أصحاب الصبر وكان أمر الله مفعولا إن الشق الدواب عند الله الذين فقروا وهم لا يؤمنون ليس الذين قبلوا حقت ربي إنه هو فضل وإنه هو المسيح ابن مريم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب عليه فلن يضر شيئا وسيجزي الله الشاكرين قل حقت ربي إنه هو فضل وإنه هو المسيح ابن مريم جزاء الذين آمنوا حقت ربي إنه هو بصير ونصير حقت ربي إنه هو فضل جزاء النساء الذين آمنوا حقت قدر إنه هو التواب الرحيم جزاء الذين يبشرهم ربهم برحمة ومنه فضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم استقروا الذين آمنوا قالوا ربي إنه هو فضل إنه هو المسيح ابن مريم إنها جزاء الذين آمنوا حقت ربي إنه هو فضل وإنه على قدر إنه قائما وزورا إلا الذين قبلوا سواء الذين من زمان رزقناكم أشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون نساء الذين آمنوا حقت ربي إنه هو فضل جزاء الذين آمنوا حقت ربي إنه قائمة وزور براءة من الله ورسوله الذين عاهدتم من المشركين فسيروا في الأرض عربة منهم الذين آمنوا قائمة ونزينة حقت إنه هو فضل حقت قدم ربي إنه هو التواب المصير ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين إنه هو المسيح ابن مريم حقت قدر ربي إنه هو فضل جزاء الذين آمنوا قدر ربي إنه الذين قبروا سواء عليهم إنه هو المسيح ابن مريم مسيح ابن مريم قل حق الذين قائمة وزورا حقت ربي إنه هو فضل وصائمة والذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات حقت قلت ربي إنه هو فضل إنه هو المسيح ابن مريم قالوا يا موسى إنا لن ندخل أبدا ما داموا فيها فأذن ربي إنها قائدون قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي ففرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين واتلو عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذا قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأتقل إنه هو التواب المسيح ابن مريم يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو القائمة وزورا حقت قل ربي إنه هو فضل إنه هو اسم المسيح ابن مريم ما حقت قل ربي إنه هو فضل وزورا
النساء الذين آمنوا حقت قلة ربهم إنه قائمة ونزلا جزاء الذين آمنوا يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو الفضل حقت ربي إنه فضلا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات حقت ربي إنه فضلا نزاء ونزرا إنه هو التواب الرحيم يبشرهم ربهم بكلمات إنه قائمة وصلا فحلقت إنه قائمة ونزر الذين إن قائمة ونسقي إلها الصبر والذين آمنوا قائمة ونسر الذين آمنوا قسم الذين آمنوا قائمة حقا إن هذا لهو القصص الحق وإنما إله واحد فبحجا يحمرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس إنه هو المسيح ابن مريم إنه هو التواب الرحيم خمس عباه إنه حقت ربي إنه وفضلا يا أيها النساء الذين آمنوا حقت ربي إنه وفضلا نساء الذين آمنوا حقت ربي إنه قائمة وزورا وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله إنه هو المسيح ابن مريم حقت قلة ربه إنه وفضلا جزاء الذين آمنوا حقت قلة ربه إن قائمة ونزلا جزاء نساء الذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم قائمة وسقا حقت قلة ربه إنه وفضلا إن قائمة ونزرا يبشرهم ربهم بقيمة إنه هو القائمة وزور يا نساء الذين آمنوا الذين قائمة يؤمنون بالله وباليوم الآخر قائمة وقائمة النساء والذين آمنوا حقت ربي إنه وبشرهم بعذاب أليم جزاء الذين آمنوا يا أيها قائمة إنه هو المسيح ابن مريم إن قائل الذين آمنوا قاتلوا الذين كفروا يقاتلون في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم وعلفتم وشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين